سلام بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. كما شفتوا اليوم في العنوان ديال لا فيديو درت لكم واتس ان ماي باغ، ولكن سي ان بو سبيسيال باسكو تقريبا قليل، انا فريمون قليل فاش كنكون هازه ساكامان. ديجا ما عنديش بزاف، سي انكور بور سيت رازون باسكو سي رار فاش كناخد ساكامان، لان جينيرالمون بور لو طرافاي ولا لو ستاج ولا ليكول خاصني كارطابل باش ندير لورديناتور وكاع لي زافير اللي كنحتاجهم بوندون لا جورني. دونك بيسكو في لا رونتري طلبتوا لي بزاف ديال لي فيديو باك تو ورك باك تو سكول، جي ديسيدي دو فو فيلمي واتس ان ماي باغ، خصوصا ما استعملتوش من ساليت ستاج ديالي. دونك الاغلبيه خديت منه هزيت منه غير لوردي ولي شارجور وداكشي، مي بور فو فيلمي لا فيديو ابان رجعت فيه l'ordi ou les chargeurs pour vous filmer cette vidéo, sinon vous allez voir il y a le bazar. Donc ماشي قديت وحطيت فيه لي تروك جونغ باش نفيلمي لا فيديو، قلت داكشي اللي فيه واخا غير التربيق غادي نصور لكم. الا كانت كتهمكم هاد لا فيديو بقاو معايا. دونك لو كارطابل ديالي داير بحال هكذا. هذا سي كيما تكونوا شفتوه من هنا دي سيت شوز، ما كايناش ما كايناش هاد لا مارك في المغرب، مي سي فو كونيسي جينيرالمون تكونوا كتعرفوا كويك سيلفر بلوس كو دي سيت شوز. مي المهم دي سيت شوز سي اون مارك اللي حتى هي داخله مع كويك سيلفر، بيسكو جو فوزي مون ستاج عندهم في لونتربريز، ماشي في ماغازان اللي كيبيع حوايج. دونك بور لي امبلويي كاملين كيخدموا في لونتربريز كانوا دي ريميز وكانوا افيك كانوا دي ريميز، وكان ان شوب اللي كيدخلوا له غير لي زامبلويي فيه اثمنه رخاص، باسكو الا كنتو كتعرفوا هاد لي مارك سي دي مارك اللي كيديروا حوايج ديال السبور، حوايج ديال جينيرالمون سيرف، داكشي ديال السكيت اي تو الماتيريال ديال السبور، و سي اون مارك كلاسي في لي مارك الغاليين ديال السبور. دونك انا صراحه عمرني ما كنت كندخل دوك لي ماغازان كندوز محداهم، جو سافي كو سي اون مارك اللي غاليه، ما غاديش نشري منها. مي بيسكو جاتني لوكازيون كانوا دي تروك اللي كيديروا ب 80 اورو، ب 6 اورو، 12 اورو، 10 اورو. خديت بزاف د الحوايج، واحد الاول كيسين مازال ما لقيتش الوقت باش نصورو. دونك و باغمي سا كان عندي انا كارطابل ديال البيسي داك اللي كيتهز هنا، سي با براتيك طول لي جور، ثقيل وسميتو. دونك خديت هاد لو كارطابل هذا. باغ كونطخ ما خديتوش من شوب، باسكو في الشوب كيديروا تقريبا شي 6 اورو او ليو دو 30 اي كالك. سبقت الاحداث خديتو كومونديتو من لو سيت انترنيت ديالهم، مي من بعد فاش لقيتهم في الشوب خديت منه واحد اخر اون اوتر كولور. دونك فوالا طولت في الهضره جوست بور لانترو. مهم هو داير بحال هكا، صراحه بقاتي دوز بيه الصيف كامل ما تقطع، كنحس به كونفورطابل، الظهر ديالي كونفورطابل من الظهر. دونك فوالا مهم نبين لكم بالبوش الكبيره. اول حاجه كيجي من هنايا، غادي نرجع شويه لور. اول حاجه كيجي من هنايا فيه هاد البوش فين كديروا البيسي، اي بيسكو حنايا في ليكول عاطينا بيسيات كبارين، سي بور سا مديباسي شي شويه، حيت بيسكو سا انا كومونديتو سيغ انترنيت ما كنتش عارفه قداش، قلت غادي تحشى في البيسي، مي شويه جا مزير باسكو نورمالمون تعاودوا تسدوا عليه بهاد اللعيبه هادي تشك، مي ما كفاش. دونك فوالا لوردي كنت كنديه كل نهار. نورمالمون في لونتربريز كيكون عندك ان بوست فين تخدم، مي بيسكو جافي بوزون اوسي دو مون بيسي، حيتاش خدمت ليهم كلكو فيديو، درت ليهم كلكو مونتاج فيديو، وكنت محتاجه لو لوجيسيال باش كنخدم انا. وكنت صافي ديت البيسي ديالي كنخدم في لي دو بوست، الا كانت شي حاجه ما عنديش اكسي ليها في البيسي ديالي كنخدم في البوست الاخر، ولا تروك اللي عندي لهم اكسي في البيسي ديالي كنخدمهم في البيسي ديالي. سيتي بلو براتيك مول فير كو بوست كبير كلافي. المهم بغيف دونك بيسي سي ان تروك اللي كنت كندير كل نهار انديسبونسابل بور موا. اي بيان سور كي دي اوردي خاص شارجور بورطابل، خاص ديما شارجور ديالي معاه ديما برونشيه.
فوالا انا شارجراتي ديما بحال هكا ما عمري ما كنقادهم. جو سوي كوم سا. عندي هنا واحد الحاجه اللي كنت ضروريه، الشارجور ديال التليفون و لي زيكوتور. هادو كانت عندي تقريبا ساعه ديال البوس في الطريق الصباح وساعه في الرجوع، ضروري كندي لي زيكوتور بور écouter de la musique. المهم regarder des vidéos sur YouTube في التليفون ديالي en attendant نوصل، حيتاش فريمون بارفا كندير فيهم الموسيقى وكنعس سورتو الصباح حيتاش كنفيق بكري مع 6. دونك سي براتيك. هنا لقيت المهم واحد اللعيبات هادو باش دوزت ما سوتونس ديال الستاج باسكو يلا دوزتها ديرنييرمون وبقاو في الشكاره. خصني تنجمعو من بعد. ايوا يبدا لو بازار لي بوستيت باسكو النهار فاش كنت غنجمع البيرو ديالي قبل ما نمشي جمعت كلشي وحشيتو هنا قبل ما نمشي. دي بوستيت في الصفار، هادي واحد لافوي المهم جو نوتي بريسك تو. سيتي هادي عاقله سيتي اون فورماسيون باش نخدم على واحد اللعيبه و سي بور سا فيها الكتابه بزاف. ما جينيرالمون كنكتب بين القطعات باس ديال البوس. و هاد اللعيبه هادو كنت كنخدم بهم بزاف، هما وراق ديجا خادمين بهم في لونتربريز مي كيبقاو فيهم الجهات الخاويين وكيشدوهم وكيضربوهم بالدفاتر. كنوطي فيهم كاع داكشي اللي خاصني ندير، لي ميسيون اللي عندي، لي شوز افير، شنو درت شنو باقي ليا. لا ميم شوز لي بوستيت. الوغ سالينا من باقي اي بور فو مونطري شحال ما نوريهملكمش كاملين. نوريكم شحال ديال لي بوستيت عندي. كان عندي واحد البورديل في البيرو. فوالا شوفوا شحال ديال لي بوستيت. سي اونيو. واتسي نو باك ديال شي واحد خدام ولا كيقرا كتلقى فيه داكشي ديال القرايه. باغ كونطخ ما عندي حتى ستيلو هنا، عندي حتى ستيلو بوستيت. الوغ هنايا شحال من بارفان، 3 ديال لي بارفان. ما عرفتش واش سي فغي هاد القضيه كان فاش كندير الصباح وكنبغي نعاود ندير في العشيه كنقول غنقدر نعاود ندير في العشيه كنحشي البارفان في الشكاره. عندي هذا اللي سمعتو بزاف هاد الصيف ديال استي لودور. اي هذا البنات سي لو سول بارفان que à chaque fois je l'utilisais, je le mettais. Beaucoup de personnes me demandaient c'est quoi ton parfum, c'est quoi ton parfum, alors que صراحه ما دخلش في الكاتيجوري ديال mes parfums préférés. Il est un peu trop fleuri à mon goût. دونك ما كاينش كيعجبني بزاف مي دوبي كيقولوا لي كيديروا لي الناس عليه دي كومبليمون ولا كيعجبني ديال استولودور باسكو ديك الريحه فيه فلوري بزاف كان كيجيني شويه شارف زعما ديال الناس اللي شارفين شي شويه. مي بيزارمون بزاف ديال الناس كان كيسولوني عليه وكيديروا لي عليه دي كومبليمون. كنت كندير اوسي هذا ديال نوسيبي. هذا كنت كنديرو شويه فاش كنبغي هكا شي ريحه سوتنو حيتاش il est un peu sucré. Ouais, هذا كان زوين. هذا c'est mon préféré parmi les 3 que j'ai essayé de chez Nocibé. Et il est un peu في داك le côté sucré mais en même temps frais, ما تقيلش pour l'été et tout. Donc si vous cherchez un parfum à petit prix, je vous le recommande vivement. وكان عندي هذا اللي ابل شريته، يلاه شريته هذا الصيف وكما شفتوا وصلت هنا ديال ستراديفاريوس. هذا نيميرو 124. سي اون اديسيون كاتبين فيه اديسيون ليميتي. جو سي با واش باقي كيتباع ولا لا. هذا تا هو زوين. هذا كيفكرني في لو نيميرو 5 دو شي شانيل. اللي كيعرفوا لو نيميرو 5 il est trop fort ولكن هذا en version plus léger. La version هذا il est plus léger وفيه une note sucrée en plus ديك la note اللي كتشم ديال النقاوه في numéro 5. du coup j'ai trop apprécié. alors واحد لي تروك اللي كانوا فوق مون بيرو pendant لي المهم جوج فيهم كانوا فوق مون بيرو، واحد كان في الساك ديالي. les deux trucs que j'avais sur mon bureau un gel antibactérien هذا ديال إلزا ميكاب. سي براتيك تقدر تبغي تاكل شي حاجه فيت في البيرو شي حاجه دونك سيتي براتيك. و لا كريم بور لي مان باسكو je suis une
كنسى ديما ما كنهيدراتيش مي ما، دونك كنت كنحطو في البيرو. اشاك فوا كنجي نمشي مع 18 كنكون كنجمع البيرو كنستف دوك الوراق اللي وكيبان ليا كنهيدراتي به يدي اشاك فوا قبل ما نمشي، والصباح فاش كنجي كنهيدراتي به يدي. من تما صراحه منين ساليت مبقاش كنهيدراتي يدي حيتاش كنسى فريمون. لا ما شفتش سميتو ما كنعقلش. وهذا كان عندي في ساكي ديما باسكو الصاد هاد الصيف كان المود الصاد. حنا باغ كونطخ دازو عندنا شي ايامات كانوا فيهم الشتا كطيح باسكو لو بيي باسك سي فو كونيسي فيه الجو متقلب بزاف، يقدر يكون المود الصاد ابري 5 مينوت كطيح واحد الشتا جون بحال دوك الامطار الاستوائيه اللي كطيح دان سول كو وكتحبس من بعد 10 دقائق كتهزك انت كامل. مي في ايامات الصاد كنت هذا كنستعملو بزاف بور مو رافريشير. هذا لو ديال ميرسي عندي فلاور باور افيك سا ان ستيلو واحد الفاصمه والله ما عرفتي علاش عندي جو جو سي ميم با اش كيدير عندي هنايا. واحد الكلاي كان في هذاك الشيء ديال السطاج ديالي ديتها باش نامبريمي دوطخ بوستيت. هادي مقطعه باندا ديال الشعر. هادي باس بور لي فيت. ما عرفتش البنات اللي ساكنين هنا في فرنسا غيكونوا كيسمعوا على لي فيت اللي كيكونوا في بايون في لو سود. كيكونوا في الصيف كل عام في لافان دو جويي كيديروا واحد من الاربع حتى للحد كيديروا واحد لافات اللي كيجيو لهم الناس من كاع المدينات. و افون ما نيتي با بايونت، ولكن هاد العام بيسكو ماكرون حيد لهم الطاكس دابيتاسيون، ولكن حيدهم الطاكس دابيتاسيون دونك لا ميري باش تقلب على مداخل جديده. المهم سي اوتوريزا لهم انهم اورغانيزيو دو زيفينمون في لاني ويكونوا بايونت. دونك بيسكو هما عارفين كو هاد لي فات كيجيو لهم الناس من فرنسا كامله، داروا انك باش تدخل لي فات خاصك تخلص 8 اورو. سينون حابسين الدخلات ديال لي زاكسي للمدينه حابسينهم الا ما كانش عندك هاد لو براسلي. اي بور لي زابيتون دو لازيل كتمشي لامير قبل من لي فات و تو لي شيرش بور لي ميتر في يديك. دونك هذا داكشي علاش بقى عندي هنايا باسكو سيتي بوندون لا بيريود دو مون ستاج وخليته هنايا. فوالا باسكو انا ساكنه في المدينه جو شيرشي بيان سور ما خلصش 8 اورو. فاصمه اخرى mon badge pour l'accès à l'entreprise. Bizarrement في la photo جيت محروقه جا وجهي بيض. سي سورتو جو بونس ا كوز د لا بودر ديال كيكو جا وجهي بيض وعنقي كحل. دونك هادي كان لو بادج بور باش ندخل الصباح. و هذا اللي ماشي ديالي جو سي با علاش عندي هنايا باسكو انا ديالي بقى مسدود في يدي صغيره. كان عندي واحد تيك تاك هذا دوز لي الصيف كامل باسكو جو بروني مينيموم 5 كافي بار جور. واحد فاش كنوصل ميم بارفوا 2، واحد مع العشرة، واحد مورا الغدا، واحد ا 16 وخلاص عاد دوك اللي في الدار. مي هادو كاملين اللي قلت لكم كاملين في لونتربريز فاش كنمشي تما تندير كافي. اي دوكو كان عندي هذا سوا محطوط فوق البيرو. اشاك فوا ما كنحملش ديك لاميرتوم اللي كتبقى ديال الكافي في الحلق. اشاك فوا كنشرب كافي كنجي كناخذ تيك تاك. هذا مع هذا ديال البوس. شي حاجه ديال لا بنك. ان اوتر جيل انتي بكتيريان هذا صراحه سي مون بريفيري فيهم كاملين. هذا ديال نيو ويف. سي لودور اي ترو فريش. هذا كان عندي باغ كونطخ هنايا في ساكي في البوس لا احتاجيت شي حاجه. فوالا 5 اورو تالفه. البوس كان عندي كارت البوس كنعمرها، ولكن بارفوا ما كيبقاليش الوقت باش نعمرها كنستعمل سميتو اللعيبه ديال روتري بوس. هادي ديال عطاوها لنا لونتربريز في لافيت نيت باسكو
المهم pendant دوك لا فيت كاع لي زونتربريز ولا المهم اونتر لي كوليك دو ترافاي في اي بلاصه كنتي كتخدم كتورغانيزي شي سورتي مع دوك. المهم شنو كاين في هاد لا فيت نسيت ما قلتش لكم، مي كاين والو rien d'intéressant. الناس كيخرجوا كاين داك لي جو ديال لافوار وداك الشيء، ولكن اون غوا هاد لي فيت شنو فيهم لو برينسيپ ديال هاد لي فيت بنادم كيبقى يشرب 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 المهم وصافي، لان اصلا هما ديال لا نوسيون ديال فيغ لا فيت عندهم هي غادي تمشي وغتشرب المهم. ايوا و المهم لونتربريز اي انتربريز اي بلاصه فيها الخدمه كي اورغانيزيو اون سورتي اونتر يا اما داك لو ديبارتمون اللي كتكون فيه كتخرجوا كاملين ولا المهم لونتربريز كانت دارت سورتي لكلشي لونتربريز كامله اون ساشون كو تقريبا لو سياج سوسيال باسكو سي لو سياج سوسيال ديال لوروب كامله. دونك جو بونس شي 500 ولا شي 400 امبلويي كاينه في لونتربريز كامله، وداروا واحد بحال اوبن بار كتجي سميتو بور ريكونيتر كو دخلوا لي غير الناس اللي لا سوسيتي فرقوا هاد اللعيبات هادو مكتوبه فيهم السميه ديال لونتربريز فوالا. و انا جيتي انفيتي مي مشيت بان ليا كلشي واقف المهم واقفين كلشي كيشرب واقفين كيهضروا سي با ترو مون ديلير. وقت واحد 5 دقائق شربت واحد كاس كوكا ورجعت بحالي للدار. سيتي لو لوندومان باسكو هادشي كان بالخميس، ولكن لا غد ليه الجمعه اللي خرجت مع الديبارتمون ديالي مشينا لان ريستورون سيتي بلو انتريسون جالس كتاكل فو ديسكوتي داكشي احسن ما واقفين اوتور دي بيير ما جو سي با. ما عجبنيش الحال ورجعت بحالي. فوالا دو زوطر ستيلو، واحد لو روج ا ليفر اللي درتو في وسط الصيف باقي هنايا باسكو جو لي با ريشيرشي بور لو ميتر ابري سي بور سا بقى عندي في ساكي. هذا ديال اي سي لا باري داير بحال هكا النمره ديالو 63. فوالا كاين واحد الصريف عرفتي من بعد خاصني نجمع كاع هادشي. سي اون بون اوكازيون باش ندير الميناج في هاد الصاك هذا اللوح اللي خاصني له واحد الفنته. واحد البريزونطاسيون كانت عندي كنت كنوجد لها كتبت هادشي في الوراق. السداده ديال البارفان، واحد الحلقه اللي شحال وهي تلفا ليا راه عندي خصها دابا سي بيان منين لقيتها. وبزاف الفناتي باسكو علاش كنزيد الفناتي باسكو كنت كنلبس واحد لا غوب كانت دوك دوك الاصداف ديالها دغيا كيتحلوا كنت كنسدهم بالفناتي فاش كيفلتوا ليا. دونك فوالا لو بازار دابا قدامي دونك غادي نمشي نجمع هادشي كامل. نتمنى تكون هاد لا فيديو عجبتكم وتكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه. انا غادي نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله. باي باي. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.